السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير صفية. اليوم جبت لكم وصفة للوقاية من الانفلونزا الموسمية او لا غريب سيزونيير، يعني باش ما تحكمكش لا غريب ان شاء الله هذا الشتاء. ما عليك غير ديري هذه الوصفة، يعني تعتبر كواقي من الانفلونزا. ما ملا كانت بداتك يعني الانفلونزا لا غريب بداتك، يعني راي في نهارها الاول ولا الثاني ولا الثالث، تشربي هذه الوصفة راح تروح لك ان شاء الله. هذه الوصفة نحتاج فيها قرعة تاع الماء تاع 2 لتر ونص، ونحتاج القرنفل والقارص. يعني القرنفل والقارص يعتبروا معجزة في محاربة الانفلونزا كيف ما كان النوع تاعها. القارص نحتاج نص حبة، والقرنفل نحتاج 10 حبات بالضبط. هذو المقادير نديرهم في 2 لتر ونص تاع الماء، وهذه 2 لتر ونص تاع الماء يعني تشربوا منها في بلاصة الماء 3 أيام متتالية. يعني هذه الوصفة نديروها 3 أيام متتالية نشربوا منها، ومن بعد نحبسوها وديريها كل شهر، يعني كل شهر تعاوديها. يعني كوني على متأكدة باللي هذاك الشهر ما تحكمكش لاغريب، وجربوها. يعني تقدروا ديروها كامل أفراد العائلة، يعني الذراري صغار للكبار. هنا راح ندير 10 حبات تاع قرنفل في القرعة تاع الماء تاعي. الماء تاعي عادي، يعني ما سخنتو ما درتلو والو، يعني قرعه تاع ماء اللي تشربوا منها. ديري فيها 10 حبات قرنفل بهذا الشكل، ونص حبه تاع القارص. القارص راح نقطعه شرائح صغار. القارص يعتبر يعني مضاد حيوي طبيعي، ويعتبر افضل محارب للانفلونزا. والقرنفل ايضا يساهم يعني في يعني زياده التنفس اللي عندهم ضيق التنفس، يعني يوسع من الشعب الهوائيه ويعطيك تنفس رائع. هذه العمليه نقوم بها في الليل، يعني في الليل نديروها ونخلو هذيك القرعه تاع الماء هكذاك حتى كي نوض الصباح غدوه من ذاك نلقاو اللون تاع الماء تبدل. يعني نديروها في الليل وغدوه من ذاك نبداو نشربوا منها. درك انا نخليها ليله كامله ونرجع لكم غدوه نوريها لكم. وهاي ليك بعد ما خليتها ليله كامله، هاوليك اللون اللي تحصلت عليه. وكل ما تخلوها اكثر كل ما يزيد اللون تاعها يبان اكثر. اذا واش ديروا غدوه من ذاك تنوضوا تشربوا كاس على الريق، كاس تاع الماء على الريق، وتشربوه في الليل. يعني تشربوا الصباح على الريق وتشربوا في الليل 3 أيام متتاليه. يعني 3 أيام وانتم تشربوا فيها راح تقضي لكم تماما على الانفلونزا. ما ملي كانت بداتكم يعني لا غريب راح تقضي عليها تماما. تشربوها 3 أيام يعني في الشهر. كل شهر ديريها 3 أيام وراح تلاحظي بانه لا غريب ما تحكمكش طول الشتاء. يعني سيختو رانا في ابواب الدخول على الشتاء، ننصحكم بهذه الوصفه، ونخلي لكم مزيد من الوصفات في صندوق الوصف. والى